السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أحبائي حبيباتي في مطبخي وصفاتي من مطبخ حواء الشرق. بعد ما قدمت في الفيديو اللي فاتت كيفية تحضير شباح الصفراء، اليوم راح نقدم طاجين الحلو. لهنا نقدروا نستعملوا يعني طاجين الحلو بشباح الصفراء فقط، كما نقدروا نديروا خليط، يعني نضيفوا العين بقرة، شوية عين بقرة، شوية تاع مشماش، شوية تاع تزبيب، وشوية تاع كيوي. لهنا الاضافات هذه يعني اختيارية. راح نحتاج لهاد الوصفة سكر. هنا كمية تاع السكر مازلت ما على باليش حتى نحضر صح المرق، وراح تشوفوا معايا الطريقة. راح نحتاج القرفه، يعني عود تاع قرفه. لهنا في المرق تاعي راح نحتاج لهنا كذلك اللحم. لهنا اختياري، نقدروا نحضروا هذا المرق بدون لحم، وكذلك نقدروا نستعملوا نحضروا هذا المرق بلحم الخروف ولا لحم بقري. لهنا انا راح نستعمل طرف يعني واحد تاع لحم غنمي. لهنا ضفت بصله صغيرة، ضفت الزيت، شوية تاع زيت، شوية تاع زبدة، وشوية تاع ملح. لهنا مش راح نضيف الفلفل الاسود يعني ولا les épices، لخاطر نحب نتحصل على مرق ابيض، يعني مرق doré. هذا مكان. اذا بدون اطاله، عفوا نسيت، لهنا بالنسبة للعين بقرة والزبيب، يعني لهنا انا كيفاه نديرهم، نغسلهم مليح ونحطهم في الماء، نحطهم في الماء يعني يكون شوية دافي، le temps اللي نقلي اللحم تاعي ونمرق. نحطو يعني ما نغليش. كاين بزاف الناس اللي يغليو العين بقرة هذه والزبيب، ولكن طريقتي انا نغسل مليح ونحطهم في الماء فقط، ومن بعد directement نضيفهم للمرق. اذا بدون اطاله رايحين نشوفوا طريقه تحضير هذه الوصفة. اللحم تاعي صفيت المرق كما تشوفوا بهاد الصفايه، الان راح نكيل في كاس. راح ندير كيله بنصف كيله تاع سكر، ولا نديرو 3 كيلات بكيله تاع السكر. كما تشوفوا بعد ما صفيت المرق تاعي تحصلت على 3 كيلات تاع مرق، وراح نضيف له كيله تاع السكر. اذا راح نحط، راح نحي اللحم تاعي وراح نخلي المرق تاعي يعقد شوية، ونضيف له العين بقرة، يعني تدريجيا نضيف العين بقرة، الزبيب، المشماش، وفي الاخير خلاص نضيفوا الشبح الصفراء تاعنا. voilà شبح الصفراء تاعي وجدت كما تشوفوا الطبق تاعي. نتمنى تكون خاصة المبتدئات يكونوا استفادوا من طريقتي في تحضير هذا الطاجين الحلو. نتمنى لعجبتكم la vidéo، ديروا لي like وشاركوا في قناتي بها، يعني تشجعوني نزيد نحط لكم وصفات اخرى. اذا ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.